السلام عليكم. قبل ما نبداو حديثنا نعطروا افواهنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد عليه افضل الصلوات والسلام. والله يلطف بينا والله يرد عليه رد جميل يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، تحد البلا والباس يا سيدي ربي الكريم. بغيت شوية نديو نجيب معكم شي الهضرة كالمعتاد. البارح وقع بيني وبين اختي واحد النقاش حاد، وبغيت نشوفكم واش غتشاطروني الراي ولا لا. البارح كنهضروا، قالت لي ما بقى مع ولدها مقبل على الزواج، ماشي مقبل ولكن باغا تزوجو، كتقلب ليه. كنهضروا غير، قالت لي ويلي يا سعيدة شكون باقي؟ قالت لي باغي يتزوج شكون؟ ويلي قالت لي علاش الزواج؟ شكون باقي باغي يذكر الزواج؟ قالت لي ولا بنادم ولات المراة تقتل الراجل وتدفنو وتدردك عليه وتشطح عليه وتمشي تقول لي مرا راجلي. قلت لها خويتي تذكري الله، تذكري الله ونعلي الشيطان وحضري الايمان. واش كلشي؟ قلت لها غادي يولي كلشي كيقتل؟ واش حنا كلشي غادي نوليو قتالات؟ كلشي غادي نوليو قتالين؟ كلشي غادي نوليو مجرمين؟ لا. قالت لي واشنو هادشي اللي كتشوفي فيه وكتسمعي فيه وهادي وهادي؟ قلت لها هادشي راه كاين، وراه ماشي غير حنايا، ماشي غير في المغرب، راه العالم بإسره فيه الاجرام فيه، ولكن راه تيكون واحد الحكم. هي عندها الحق من واحد الناحية، راه هضرات، كيكون واحد الحكم جزري باش بنادم كيكون الردع، كيكون الانسان كيتردع. قلت لها الله خلق وفرق، الدنيا فيها الصالح وفيها الطالح، فيها الزوين وفيها الخايب، فيها الله اللي قادر بكل شيء والله اللي خالق. المهم حنايا ما غاديش كلشي نردو بنادم كاع. قال لك من جعل الناس سوا ليس لحمقه داء. حنا كلشي غادي يكون عندنا في نظرنا حنايا على شنا نقولوا دا راه لا ما يتزوجش، لا راه قاتل يقتل، راه هي غتقتلو، راه هي هذيك مجرمه، هذيك ماشي كاع مع فين غنصنفوها، ما عرفناش فين غنصنفوها وفين اين خانه غادي نحطوها ديال الاجرام. حنا شنا المجرمين حتى عينا، وشنا الجرائم اللي سمعنا الجرائم الشنيعة اللي كتوقع، ولكن هادوك الجوج اللي طلعوا كيديروا افلام قصيرة، لا هو ولا هي، هو كيهضر مع في الصحافة شوف تيفي، كوكو كيسلم عليكم، طالع كيهضر وكيهضر بواحد البور. هذاك عباد الله، وعباد الله هذاك كون طلقوا عليه داك البشر فاش جاي يمثل الجريمة، كره بسنانهم ريشوه بالشوه، ما يخليو فيه حتى شي نتيفه صحيحه على داك الجرم اللي دار، على داك الجرم اللي دار. وديك وكيضحك على الدقون، كيضحكوا على الدقون، كتهضر في الصحافة وكدوي وانا ما قدرتش نشوف، اعوذ بالله. وهادو هما اللي كيخليو بنادم كيفقد الثقة بحال هاد النماذج. وهادو شنو خصهم؟ يلا قولوا لي نتوما في نظركم شنو هادو خصهم؟ يتحيدوا من فوق الكره الارضية، ما يبقاوش يمشيو فوق الكره الارضية. هادو خطر، اخطر من الخطر، هادو اخطر من الخطر. ما خصهمش يبقاو في الحقيقة، ما خصهمش كاع يتحاكموا. هادو حرام يشوف فيهم القاضي كاع، حرام دوك البوليس يشدوهم ولا يدويو معاهم. هادو خصهم directement يمشيو ياخذوا الجزاء ديالهم، يتنفذ فيهم حق شرع الله. هادشي اللي كان بقيت كنهضر انا وياها البارح. قالت لي لا خصي ويلي على فين يتزوج، لا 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 لا، شكون اللي باقي باغي يتزوج، شكون اللي باقي يدير؟ وحنا مالنا خصي غادي نمسحوا السما بليكا؟ ما غتبقاش كاين الله وكاين الرحمة وكاين الانسانية وكاين الشفقة وكاين بنادم الحنين وكاين بنادم اللي كيدير الخير وكاين بنادم ماشي، وكاين العيالات النساء الشريفات العفيفات اللي كيخافوا الله. راه الانسان ابن بيئته. غنجيو ندورو المحور الحديث، راه بنادم فين تربى وفين كبر وفين تغلغل وفين ترعرع ومنين خرج. راه كل واحد كيجبد على عراضه، وكل واحد يجبع على منين خرج وفين تربى وفين كبر. الانسان لا كان كبر في واحد البيئة اللي فيها الخوف، فيها الاحترام، فيها الرحمة، فيها الحنان، داك الحنان كيرضعو من الثدي ديال امه، راه غادي يكبر ويكون متابعينه، كيتابعوه وكيرعاوه وكيشوفوه فين غادي ومنين جاي واش كيدير وشنو. الولد دائما كيحس براسو راه متابع، واللي تيكون كبر في شي بيئة وكبر في شي ومطلوق على باع ويشوف داكشي د الاجرام. انا كنوصيكم اخواتاتي وبنياتي، ما تخليوش وليداتكم، انا مزاوقه فيكم، الوليدات الصغار ما يشوفوش داكشي ديال الاجرام والقتيله والفراده والمواس وهذه، ما تخليوش الولد يشوف داكشي. كبروا فيه الخوف باش الدري يطلع من صغرو، يطلع فيه الخوف، يطلع فيه ديك كتكون ديك الهيبة، ماشي يكون الولد مشفلج. هادشي اللي بغيت نقول لكم انا. المهم وليداتكم رعاوهم وتابعوهم. الدري ملي كيترعرع ملي صغير، حيت الولد ملي كيكبر صافي كيخرج على السيطرة، ما كيبقاش، صافي خرج من يدك. اش كيقولوا كما كنقولوا حنا بالعامية، ربط تصيب ما تطلق. صافي الا ما لقيتي ما تطلقش، ما ربطتي والو، اش غتطلق؟ طلق الخوا. هادوك مجرمين، هذاك الاجرام كابر فيهم وراكبهم الشيطان نعلة الله وعليه. هادي كاع اللي كتقتل الراجل وكتدفنو كتبقى عايشه حياتها عادية. يا ربي السلامة يا رب. حنا 40 مليون نسمه، حنا المغاربة 40 مليون نسمه، كناشدو اكيد كتشاطروني نتوما الراي، كناشدو رئيس الحكومة باش يشوف هاد الشعب اللي راه يعني لا حول ولا قوة الا بالله، راه مطحطح وراه ظهرو تكسر، بنادم راه الغلا كوا عباد الله وشواهم. بزاف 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 بزاف، واحد الثقل على المواطن البسيط واللي عنده الدخل محدود، والمواطن المقهور اللي مسكين ما عندوش فين داكشي على قد الحال تيطير. والحوايج الحاجة اللي كطير بلا جناوح راه هما الفلوس. كتخرجي 100 درهم طير، تخرجي تصرفي 4000 ريال طير. هو اللي كيشد مسكين داك الشيء على قد الحال، اش غادي يدير؟ فين غادي يمشي؟ فين غادي يرد الصدو؟ يكون واحد التقنين، ويكون تكون واحد الاسعار في متناول الجميع، كلشي بنادم يعيش في امن وامان، وكلشي بنادم يكون غادي كلشي عيش. حنا ما بغيناش شي عيشه ديال الرفاهية ولا ديال حنا بغينا نعيشوها مستورين على قد الحال، ناكلوا القوت ونتسناو الموت. ما بغيناش الرفاهية وبغينا الهامر وبغينا الفيراري وبغينا هادي وبغينا هادي وبغينا الفيلا وبغينا، حنا عايشين على مستورين، داكشي اللي قسم الله كناكلوه، وغادي مقاتلين مع الوقت وغادي ندابزين كل واحد فين كاين. راه كلشي بنادم كيتقاتل، كلشي بنادم كيتقاتل، ولكن حلالا طيبا. الحلال يا رسول الله، الانسان كيدير شي حاجة ديال الحلال ربي كيزكيها ليه. وكناشدوا القضاة ويحيى العدل، يحيى العدل. انا قال لك عبادته عدل ساعة خير من عبادة سنة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. عدل ساعة خير من عبادة سنة. القضاء يكون حكم رادع وحكم جزري، باش كل من سولت له نفسه يدير شي جريمة ولا يقترف شي جريمة ولا شي قتيلة ولا كي داك الشيطان كيزنزن لينا علاه الله في خلاوه المصريين في نافوخو، يفراني ويرجع اللور يقول لا لا المصير ديالي راه هو كيتسناني، المصير ديالي المشناقه. علاش حقوق الانسان؟ كيفاش هاد حقوق الانسان؟ واحد دخلتي المراة مسكينه في البيت ديالها، الحرمة كتسمى الحرمة، البيت راه حرمه، البيت حرمه. ها عباد الله شنو هادشي ولا؟ وصاحبك ماشي حتى شي واحد جا من شي قارة اخرى ولا من شي دوار اخر، ولا انت كتاكل معاه وتشرب معاه والدار حدا الدار، وهو اللي خدمك هو اللي جابك حدا سكنك، وفي اخر المطاف تمشي ليه للمراة كلها تفلغها وتيتم البنية وتخلي داك الراجل مسكين محروق وتحرقنا معاه. والله العظيم داك الراجل الا يبقى في الكافر بالله، في الكافر بالله يبقى في داك الراجل المسكين ودريويش ربي، وهذا ما ياخذش الجزاء ديالو عباد الله. هذا يبقى فوق هذا ما خصهمش يبقاو فوق الكره الارضية، بحال هاد النماذج ما خصهمش يبقاو فوق الكره الارضية يدوروا مع البشر، حيت ماشي بشر. كاع اللي كيتعدى على البشر ويقتل البشر ويدفنوا ويقردوا ويسلخوا ويذبحوا. لا حول ولا قوة الا بالله. الله يلطف بينا، والله يردنا ليه رد جميل، والله ينزل الرحمة في القلوب. ما تبقاش ديك ما عرفت شنو، والله ما عرفت كيفاش، ما عندهمش الكبده، ما عندهمش القلب. واش عايش، واش تزادوا بلا كبده بلا قلب بلا؟ حيت الكبده راه كتحن، راه كتحني على مش الا شتيه مريض ولا شتيه مسكين مهرس من رجليه ولا شتيه كيبقى فيك. تحني على حيوان، تحني على الحولي نهار العيد. عباد الله ما نشوفوش انا كيتذبح. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. رجعنا في الله وفي الحكومة وفي العدل، هما غادي يقادوا لينا، هما غادي يصوبوا لينا امورنا، وتمشي الدنيا بخير وعلى خير، ونكون نعيشوا في امن وفي امان وفي سلم وسلام، ولكل ذي حق حقه، وكل شيء يكون بخير، كل شيء كل ووكل. وشعارنا الخالد: الله، الوطن، الملك، وعاش الملك.